زعلت مني لأني حكيت لفرهاد؟ لا سونا ما زعلت، بتعرفيني. يعني بعرف، بس أنت الحق عليك عن جد، ما اتصلت فيني ولا عم بتخبرني بشي أبداً. ماشي ماشي، مو مشكلة. يعني أنا لسه ماني متأكد من شي أبداً. إذا عرفت إنه نامق ورا هذا الموضوع وهو المسؤول عن موت أبي، ما رح أقدر أمسك فرهاد. عم أقول لحالي خبر فرهاد بعد ما حط نامق بالسجن، وإلا أكيد رح يقتله. معك حق. اجيت من شان رجع ابني فرهاد. شو كلابك ما خبروك؟ نجدة مستحيل تاخده. ما بيصير ما تاخذ بتار أبوك. شو انت ما بتحب ابوك يعني؟ ما رح تاخذ بالتار؟ شوف، فتح عيونك وتطلع، هذا الكلب اللي قتل ابوك نجدة. لك شو انت ما عم تخجل على حالك؟ تفضل. انتو شو بدكن؟ بترجاك تساعدني نامق بيك، أنا بقيت وحيدة هلأ ومعي هالولدين. ما فهمت. زوجي مات نامق بيك، انقتل كرمالك وهلأ مات. أنت المفروض تساعدنا، نحن ما قلنا غيرك. نصيب زوجك هيك، القاتل بده ينقتل. لا تبكي يا بنت. أحياناً الواحد بيكون رايح على الصيد وبينصاد هو. ما اختلفنا، بس أنا شو ذنبي؟ أنا ما فتحت تمي بحرف، اجيت لهون وواقفة عم بترجاك. يا ريت تشفق علينا كرمال هالولاد. خلص لا تكملي، إلك راتب شهري، لا تخاف، وراح أتكفل بولادك كمان، حتى مصاريف دراستهم. بس المهم تتصرفي بذكاء، تمك مفروض يتسكر لحتى ما حدا يزعل. الله يعطيك العافية يا بيك. امسكي هدول واشتري شوية ثياب جديدة، ولا تفكري تجي لهون مرة تانية. بين الوقت والتاني أنا اللي بتواصل معك. ما تقلق، الله يرزقك ويكتر خيرك. الله يعطيك العافية يا بيك. ليك أنا طالعة شوي، بدي شوف رفقاتي. ماشي روحي. أنت بشو شارد؟ ياجيد صار عم يلاحقني. يعني مو أول مرة. أنت ليش خايف كل هالقد؟ تجاوزت هالشي من زمان. بس هاي المرة مختلفة. أساساً أنا ماني خايف من ياجيد. فرهاد. الموضوع بيتعلق بالحلاق نجدات؟ ايدي، لأنه إذا شك فرهاد بشي وضل عم يلحق أخوه يجيد، كل شي خبيته طول عمري رح ينكشف. رح يعرف إني قتلت نجدت بعد ما عرف إنه هو بيكون أبوه، وساعتها رح انتهي. شكلك عم تهلوس زيادة عن اللزوم، لأنه عيون فرهاد هالفترة ما عم يشوفوا شي غير أصلي وبس. هنن ما عم يفكروا بشي تاني أبداً غير إنه كيف يجيهن ولد وبس. ما بظن رح يلحق هذا الموضوع. أنت ما بتعرفي فرهاد، إذا كان الموضوع بيتعلق بأخوه فهو مستحيل يتركه. وهلأ شو بدك تساوي؟ طبعاً أنا ما رح أترك الموضوع للحظ والصدفة، رح أعمل كل شي بقدر عليه. ويجيت لازم يتخلى عن الموضوع مهما صار. مستعد أعمل المستحيل من شان ما أخسره لفرهاد. فرهاد كل شي بالنسبة لإلي.